رساله بس لجماهير نادي الزمالك كده المحترمه، المحترم بس، علشان خاطر ايه نبقى متفقين. الرساله دي للناس المحترمه بس اللي فاهمه يعني ايه نادي الزمالك. يا ابني عيب عليك اللي انت بتعمله ده، والله العظيم عيب عليك. عيب عليك لما تيجي تحفل عليا انا اللي خارج من نص نهائي دوري ابطال افريقيا، البطوله اللي انت بقالك 3 سنين مش عارف تخشها. 3 سنين مش عارف تخشها، وانت اصلا خارج على ايد فريق مغمور اسمه سكوتشمنت، اسم نعناع عندنا في مصر. يعني انت خارج على ايد فريق اصلا احنا ما نعرفلوش اصلا سيره ذاتيه، وعلى ارضك ووسط جمهورك، وخارج من البطوله مغموره ملهاش 30 اي لازمه، وجاي بتحفل عليا انا. انت بتضيع هيبه النادي بتاعك يا ابني. خليك في حالك، خليك. ده انت عندك مصيبه، وروح شوف وقف القيد بتاعك، شوف مين السبب ومين المتسبب في اللي بيحصل في نادي الزمالك. يعني انت سايب ده كله وجاي بتحفل عليا انا عشان خارج من بطوله انت مش عارف تخشها؟ ما انت هتفضل طول عمرك تحت بتفكيرك ده. يا راجل ده في مذيع في برنامج رئيسي عندك في القناه، الضيف معاه يقول له بعد اذنك عشان هنقول خبر هام، مبروك صعود نادي بيراميدز ممثل مصر للمباراه النهائيه في بطوله دوري ابطال افريقيا. انت مش مكسوف من نفسك؟ انت ما عندكش دم اقسم بالله. لو عجبك الفيديو ما تنساش متابعه اخوك الاهلاوي، وحياه ابوك وامك والغاليين عندك.